هاي للجميع، مرحبا بكم في قناة Learn with جيجا. هاي للجميع، مرحبا بكم في القناة، إن شاء الله تكونوا كامل بخير. في هذا الفيديو سنتعلم اللهجة الجزائرية ونقارنها باللغة العربية وحفظها ونطقها بسهولة للمبتدئين. لا تنسوا الاشتراك في القناة وفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد. واش راك معناتها كيف حالك. لاباس معناتها هل أنت بخير. شحال معناتها كم. وقتاش معناتها متى. وين رايح معناتها أين أنت ذاهب. نحبك معناتها أحبك. أرواح معايا معناتها تعال معي. اهدر معايا وش بيك معناتها تكلم معي ما بك. راني نخمم في حاجة معناتها إنني أفكر بشيء. أرواحي راني في الكوزينة معناتها تعالي أنا في المطبخ. راني حابة دوكا نشريها معناتها أنا عايزة هلأ أشتريها. اليوم راح ننظف الشمبرة تاعي معناتها اليوم راح أنظف غرفتي. شكون راه يصوني على الباب معناتها مين عم يرن الجرس. نوضي بزاف رقدتي اليوم معناتها اصحي نمتي كثير اليوم. اقعد معناتها اجلس. ارفد معايا معناتها احمل معي. ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو وتحفظوا بسهولة الكلمات، وما تنسوش ديروا اشتراك ليصلكم كل جديد. نتلاقاو في فيديوهات جديدة، نقولكم bye à la prochaine vidéo.